فقالوا ربنا رب السماوات والارض لن ندعو من دونه الها لقد قلنا اذا شرطا عروضا يخافون اتخذوا من دونه الهه لولا ياتون عليهم بسلطان بين فمن اظلم ممن يفتري على الله كذبا وان انتصرتموه وما يعصي الى الله فهو الى الكهف ينظر لكم ربكم من رحمته ويعين لكم من امركم مرفقا وترى الشمس اذا طلعت تساوون عن تحت ساعه اليمين واذا قلبت تاخذ ساعه الشمال وهم في فجوه منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو مهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم ايقاظا وهم رقود ونقلبهم ساعه اليمين وساعه الشمال وقلبهم باسط سراعا بالوسيله لو استلمت عليهم لولد منهم فرارا ولهم كبير عقبا وكذلك بعضناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قال لبثنا يوما او يوم قالوا ربكم اعلم بما لبثتم فابعثوا احدكم بورقكم هذه الى المدينه فلينظر ايها ازكى طعاما فلياتكم برزق منه وليتلطف ولا يسخرن بكم احدا منهم يسخر عليكم يرجوكم او يهجوكم في ملة ولن تفلحوا اذا ابدا وكذلك انصرنا عليهم ليعلموا ان وعد الله حق وان الساعه لا ريب فيها اذ الناس على بينهم وامرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيان ربهم واهلهم بهم قال الذين خلقوا على امر لا تستحسن عليهم مثلا سيقولون ثلاثه راتهم وكلبهم ويقولون خمسه سادسهم وكلبهم بالخير ويأكل ثلاث مرات وكلبهم بالخير ويأكل خمس سادسهم وكلبهم رجل بالخير ويأكل ساقل وسادس وكلبهم قرب يأهل بهيدة ما يعلم إلا قليل فلا تمال فيهم وإلا مراهم سائلا ولا تستخف فيهم منهم أحدا ولا تقل على لسان الله إننا قزائن والنصر إلى قدر معلوم وأرسلنا رياح لواقع وأرسلنا ناصر ما باقيناه وما أنتم له تقاسمين إنا نحيي ونميت ونحن وارثين ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين إن ربك هو يسوع إنه حكيم عليم ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون وجعلنا خلقناه من قبل من نار السموم وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون إذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين قال يا إبليس ما لك ألا تكن مع الساجدين قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون قال فأعوذ بالله بينك رجيم بين عليك لا نرجع إلى يوم الدين قال ربي فأنزلني إلى يوم يبعثون قال إنك أمر إلى يوم وقت مولم قال ربي ما وعدني لو سيدنا لهم في الليل وليقينهم أجمعين إلى عبادك منهم مولدين قال هذا صراط علي مستقيم إلى عبادي ليس لك عليهم سلام الله من تبعك من قابل من جهنم أبينهم أجمعين على صحابة أبواب لكل باب منهم جسم مختوم إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين ونصرنا ما في صدورهم إخوانا على سرر متقابلين لا يمسهم فيها نصب وهم بلا مورجين نبي عبادي أني أنا غفور رحيم وأن أنا أصحابي هو العذاب الأليم ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون قالوا أما أحدكما فيسقي ربه خبرا وأما الآخر فيسلم فتأكل الطير الجدسين قد له الذي فيه تستقيان وقال للذي سن أنه ناجم منهم اذكرني عند ربك فأنسيه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين وقال الملك إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 إجاف و7 سنبلات خضر وأخرى يابسات يا أيها الملك وافتوني في رؤياي إن كنتم لرؤيا تخبرون قالوا أتقاس أحلام وما لون بتاويل الأحلام بحالمين وقال الذي نجا منهما وذكر بعد أمة أنا أنبئكم بتاويله فأرسلوني يوسف أيها الصديق أفتنا في 7 بقرات سمان يأكلهن 7 إجاف و7 سنبلات خضر وأخرى يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يهلمون قال تسرحون 7 سنين دربا فما حصدتم فصروا في سنبله إلا قليلا مما تأكلون ثم يأتي بغير سارقة 7 سداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحسنون ثم يأتي من غير سارقة عام فيه يخاف الناس وفيه يسر وقال مرفتم فيه فلما جاءه الرسول قال لا يرجو فاسألوا ما بال النسوة اللاتي حطن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم قال ما خطبكن إسراوتن إسوا نفسي وقلنا حاسة الليل ما علمنا عليه من سوء قالت امرأة العزيز لا أنا حاسة الحق أنا راودته عن نفسي وإنه لمن السارقين السارقة ليعلم أني لم أكن قد بالخير وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. بارك الله فيك. فيتوليتم فما سألتكم بلجي إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين فكسبوه فنجيناه وهو في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كفروا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين ثم بعثنا ببهره رسلا لقومهم فجاءوا بالبينات
وما كانوا ليؤمنوا بما كسبوا به من قبل كذلك نتبعهم لا كل المهتدين ثم بعثنا من بعد موسى وهارون إلى فرعون وملئهم بآياتنا فاستكبروا وكان قوم مجرمين فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لشيء مبين قال موسى أتقولون أن لما جاءكم رسول هذا ولا يزن سائلنا قالوا أجئتنا لنفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون قلوبكم الكبرى وفي الأرض وما نحن لكم بمؤمنين وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به شيء إلا لا تبصروا إن لا لا يرجعون حمل المفسدين ويقول لهم الحق بكلماته ولو كره المجرمون فما آمن بموسى إلا سرير من قومه على خوف من فرعون وملئهم وأن يفتنهم بين فرعون لعل الخلاف بينه وبين المسلمين وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين فقالوا هل توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين وأوحينا إلى موسى وآتيه أن تبوأ لقومكم أبيتا بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وآتوا الصلاة وبشر المؤمنين وقال منكم عليه يغلب عرفا من الذين كفروا بأنهم قوم لا يقوون ألا نخفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن لكم منكم أرض سابرة يخلو مئة وإياكم منكم عرفا يخلو ألفين بإذن الله والله مع الصابرين ما كان النبي أن يكون له أسرى حتى يسخن في الله تريدون حرج الدنيا والله يريد الآخرة والله أحسن حكيما لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عصام عتيم فكل مما قننتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى يعلم الله سيخرجكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم وإن يريد خيانة فقد قال الله من قبل فأنت منه والله عليم وحكيم إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بني والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولاية من شيء حتى يهاجروا إن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله ما تعملون بصير. بارك الله فيك. إن شاء الله. Ambil ko bi dan kan bu bi mooy Abdou Karim Ndiaye wala tax ne wala jàng bi suratul A'raf وقال الملأ بعد أعوذ بالله من الرجيم تلك القرآن نقص عليك من أنبائها تلك القرآن نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا ما كسبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين ما وجدنا لأكثرهم من هذه ووجدنا أكثرهم لفاسقين ثم بعثنا من بعد موسى بآياتنا إلى فرعون وملئهم فسلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق علي ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فارسل معي بني إسرائيل قال إن كنت جئت بآية فأتبها إن كنت من الصادقين قال فعصى عفريت عن سلطان مبين ونفى يده عفريتا بيداء للناس قال الملأ من قبل فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يهلكنا بما شاء قالوا أني واقع وارث ثم لا ينعسرون يأتوك بكل ساحر عليم وجاء السحرة بفرعون قالوا إننا لأجل إن كنا نحن غالبين قال نعم وإنكم لكم مقربون قالوا يا موسى إما أن نكون نحن مرتين قال ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس واستنبوا وجاءوا بشيء عصب وعينا إلى موسى أنا فعصاكم فيها يتلقف ما يبكون فوقنا وبطن ما كانوا يعملون وغلبوا هناك وانقلبوا ساخرين ولقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون قال فرعون آمنتم به قبل أن أرسل لكم الناس لمكرتم في المدينة بزوج من أهلها فتبتلوا لو قطعنا أيديكم وأرجلكم خلال ثم لأصلبنكم أجمعين قالوا إنا إلى ربنا منقلبون وما تنقل منا إلى أنا وعفى عنكم فلا نباشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض